مطر على مطر إلى عينيك في ذاك المساء، هل تذكرين؟ هل تذكرين ملامحي والرعشة الأولى لكفي حين حالت بين وجهك والدموع من السماء؟ كم كنت أحلم أن تصير أصابعي مشطا يسرح شعرك الغافي على كتفيك مثل حمامة نامت وأتعبها الشتاء. هل تذكرين؟ هل تذكرين لجوءنا؟ هل تذكرين لجوءنا والشاي في مقهى أردنا أن يكون صديقنا، والخطوة الأولى لقلبينا نحاول أن نفسر صدفة المطر الذي شهد التقاء عيوننا؟ هل تذكرين؟ هل تذكرين سؤالي المغمور بالخوف البريء؟ انقطع أحد أفكاري حقيقة، سأحاول أن أسجلها بشكل نفسي. هل تذكرين لجوءنا والشاي في مقهى أردنا أن يكون صديقنا، والخطوة الأولى لقلبينا نحاول أن نفسر صدفة المطر الذي شهد التقاء عيوننا؟ هل تذكرين الورد فوق الطاولة والنادر العذب الملامح سائلا ماذا تريدان؟ انتظر، فكرت كم لي من نقود، ربما لي ربما لا مشكلة، لن أستقل الحافلة، ماء فقط والآنسة سلها ستطلب ما تشاء، سأعود مشيا مؤنسا قلبي بدمعات السماء. وسألت من أين أنت؟ من صمت، أجل خجلت بأن أقول من شارع لا ورد ينمو فيه، لا أنثى تضل بوجهها من شرفة، من دون أن يلقي إليها عابر نظرات عشق أو يشير بإصبعيه لرقم هاتفها ويغمز أو يقول من أنت حتى لا تبالي بي ويشتم، ثم يلعن في قرارة نفسه حظا ويحلم أن تحس بقلبه بعض النساء. فذكرت نفسي ذات تهريج وحرمان، أجبتك واثقا من حجم الشعبي شارعنا لي كذا، فأملت رأسك ثم قلت رأيت وجهك أين لا أدري ولكن طيبا تبدو، تشرفنا، مددت ذراعك صافحتي. الله كم أحسست أني ذبت شمعا فوق راحتك، ابتدأت خيوط حياتي الأولى وسرت خطوط طابعي الجديد. طال التصفح حينها أرخيت كفي حالما حتى انتبهت، سحبت كفك في حياة، رقبت كفك كيف يمسح عن جدائر شعرك الصيفي آخر الشتاء، وضحكت حين رأيتني طفلا يراقب باهتمام قطرة المطر التي انزلقت على كف الزجاج. سألتني ماذا تحب من الغناء، فأجبتك المالوف والشرقي والراي القديم وكل ما يحكي عن الحب الملون بالبكاء. وتوقف الزمن الغريب هنيهة. هل تذكرين؟ هل تذكرين سؤالي المغمور بالخوف البريء؟ شفتي ترتعشاني، هل لك عاشق؟ فصمت، كم طال الترقب، ليتني كنت الجريء، لسحبت منك إجابة لكنني علقت آمالي بقلبك، هل سيصبح موطني؟ وأجبتني هل تذكرين؟ مطر على مطر إلى عيني في ذاك المساء، لا كف حالة بين وجهي والدموع من السماء، والحزن نام حمامة في عمق قلبي حين أدرك كم طويل بردي الساعي إليك وكم طويل مثل أوهام الشتاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أغتنم هذه الفرصة الطيبة لكي أحيي عددا من الوجوه التي فعلا أنا سعيد جدا برؤيتها مرة أخرى ومراتهم عديدة،
لا أرتب ولكن أقول أن التحية لصديقي سليمان قصدي، التحية للجميلة الرائعة هناك نعيمة نعيمة وصالحة، التحية إلى الأستاذ محمد جربان الذي شرفنا والآخر بوصوله، تحية للأستاذ محمد نحال الذي لو لم تكن له يد في هذا لما كنت واقفا، تحية للأستاذ صديق منير مدير الثقافة، إلى ولاية الدنيا بصفة عامة، والقصيدة التي سألقيها على مسامعكم بعنوان رمان. يا راعي الورد، يا راعي الورد لا يعبى به أحد، أشفق على الكف والأشواك تتقد، للياسمين شجون لا حدود لها، يهفو إليك ويرجو أنك السند، هون عليك دموع الورد باقية، وجرحك امتد عمقا ما له رصد، تثاءب الليل من خلف الربا ظلما، تغلف الأفق كالأشباح تحتشد، تلك البلاد تناءت عن خواطرنا، والعمر يغرق ما مدت إليه يد، سل المهاجر كم موتا يحيط به ليبلغ الضفة الأخرى فيبتعد، كم من دموع تناجي الموج في أسف، وسله هل خاف لما التفت العقد، سينفث القهر من أعماقه شررا يقول ما حاد عن إفصاحه الكبد، ماذا تبقى من الإنسان في جسدي، ماذا تبقى من الإنسان في جسدي سوى الذي عاث فيه الهم والنكد، ليت المنايا أمان حين ننشدها نغفو ليقتات من أعمارنا اللحد، لكنما الموت حلم لست تدركه، تزكي الصلاة ليأتي ثم لا تجد، سل الرماد عن الأحلام هامدة، لو أحرق القلب ماذا ينفع الجسد، أصخت قلبي لكي أصغي إلى وطن يسمو، وبالعزم سيفا كان ينعقد، فلم أجد لي صدى غير البكاء على شواهد وشمتها كف من فقد، أين الحواضر هل ماذا الزمان بها، أم لم تجد أمهات المجد من تلد، سر في مسالكها واقرأ شواهدها، كأنما زفها للمستحيل غد، كأن صف الجبال الموج هادرة بالحزن والغيم في هاماتها زبد، تهم أن تطمس التاريخ تدفئه، فأصلنا الحر ما وفى بما يعد، من فرط إيماننا بالأرض نلبسها جمرا فصارت رمادا هذه البلد. يا راعي الورد في مصر التي احترقت، وتونس احتار فيها الفرد والعدد، هذه دمشق الهوى ما عاد يمكنها أن تحضن العيد، والأكباد تتقد صدى طرابلس آه كيف تسمعها، وهي اليمامة وسط الريح ترتعد، تحسس الجرح في صنعاء مختزلا في وجه طفل تهاوى بعده الأبد، هو الغياب حروف الموت يكتبها، سيف التفرق ما شدت عليه اليد، يا راعي الورد شعري صار يقتلني، يا راعي الورد شعري صار يقتلني، والتف في عنقي حرف هو العقد، فلق الورود على قبري لترشفني وتنثر العبرة، قد يعبى به أحد، أنا الغريب الذي جفت محابره، أبكي المواجع شعراً والأسى مدد. شكراً. تقيدين أبقى معي نصف دقيقة. شكراً جزيلاً. أبقي سمحني أخذ من وقتك، تجاوزت الوقت لدقيقتين، سنأخذها لك غداً إن شاء الله، لكن سنسامحك لأن القصيدة كانت رائعة وأنت كنت أروع. تحية للشاعر تقي الدين من قسنطينة.